السلام عليكم. دونك هذا ان اكزومبل ديال اللي كنهزو به لي شارج اللي كيكونوا طوال، كتكون لا فورم جيومتريك ديالهم طويله بزاف. دونك باش ما يعواش وما يطيحش كنهزوه بان بالون، كيعتمد على بزاف ديال لي بوين دونكراج. وبالنسبه لهاد لي بالون الصغار، دونك هذا سي ان بالون كومبيني اللي فيه بزاف ديال لي بالون. هذا كي اسيغي لا ريبارتيسيون ديال لا شارج في لا لارجور ديالها، وهذا في لا لونغور، يعني الطول ديال الموديول كدير لا ريبارتيسيون ديال لا شارج بهذا، وفي لا لارجور ديالو كدار هادو اللي في الميليو. دونك كاينين 6 ديال لي بوين باش يهزوا هاد ليليمون هذا. يعني هادوك لي بوين، واحد غيكون هنا، واحد هنا، الثاني هنايا، الثالث هنا، الرابع، الخامس، السادس، والبالون الكبير غادي يجي في هاد لو سونس هذا. دونك لو بالون اشين هنايا دايرينو في الميليو، غنزوم عليه شويه باش يبان. دونك جاي في الميليو باش هو اللي غادي ياسيور لا شارج في السونتر ديالها، حيت المومون اللي غادي نهزو فيه هاد البالون هادو غادي يحاول غادي يفليشي، غادي يقدر يعواج بحال هاد الشكل هذا. دونك حيت هاد لي زيلانغ، هاد لي سونغل هادو ميمكنش، ما غاديش نلقاو، ما غاتكونش عندهم لا ميم لونغور، درنا هذا اجوستابل. لو مومون فاش غتهز لا شارج غادي تزير هاد البالون هذا حتى غادي تولي هادي اوريزونطال، يعني باش غادي تولي لا شارج مهزوزه اوريزونطالمون، لا فورس ريبارتي زعما في لي بوين كاملين بنفس لا فاصون. دونك الا شفتو معايا هنا في هاد لو بالون هذا، كاينين دي بوين هنايا اللي مشدودين بدي بولون. دونك هاد لو بالون هذا لو رول ديالو ماشي هو يهز لا شارج، ولكن باش نحافظوا على اللونغل ديال هاد لي سونغل هادو دي زيلينغ، خاص اللونغل ديالهم يبقى اكزاكت، ما يتبدلش باش لا شارج ما تمشيش لواحد الجهه هكا ولا هكا. دونك هذا لو رول ديالو ماشي كيهز، ولكن كيحافظ على لي زونغل باش لا فورس تمشي مع لي زيلانغ في هذا لو سونس هذا، وتجي من الوسط باش ما تفليسيش لا شارج. دونك الا شفتو معايا هنايا، هذه هي الكونفيغوراسيون باش غادي تهز الموديول. دونك البالوني راه فيه 6 ديال لي بوين. دونك هذه هي لا فاز فينال ديال البالوني راكب. دونك لي بوين دونكراج كاملين مزيزين. دونك راه كيبان لكم كيفاش لا ريبارتيسيون ديال لا شارج كيفاش كتكون. دونك راه كتبدا من لهنايا، هادي كتعطي لهادي، هادي كتعطي لهنا، ابخي كدوز لهذا لي فلاكس، ومن بعد كتمشي للكابل ديال الكروه. اذا هنايا العمليه راه بدات. دونك كي كتشوفوا هنايا لا شارج راه تهزات بالتوازي، يعني اوريزونطال، ما عواجت ما والو. دونك هذا هو الدور ديال البالوني.